ملتزمين بأمرين: أننا نحترم الشعب اليمني ومستعدين نقبل الولايات المتحدة الأمريكية ومجلس التعاون الخليجي والاتحاد الأوروبي يأتي وينظم انتخابات حرة ونزيهة بالمعايير التي يريدونها لكي يتم تداول السلطة بطريقة سلمية. الأمر الثاني هذا أكبر جديد. الأمر الثاني: لماذا تعتقدون أن لا جديد طالما كل القيادة السياسية خارج اليمن؟ رئيسها، رئيس مجلس النواب، رئيس مجلس الوزراء، رئيس مجلس الشورى، نواب يعني رئيس الوزراء، عناصر محورية في مفاصل النظام، ومع ذلك مهتمين ومنهمكين وعاشقين على عيون المشترك، أحزاب اللقاء المشترك. اليوم يهددونا بمجلس انتقامي، غدا يهددونا بثورة عارمة باسم الشباب، بعد غدوة يهددونا بعدد هائل من اللحى ستتحرك وتقضي عليكم كأنتم كإعلام حر. نحن نطلب منكم، وهذا الجديد اللي أتمناه عليكم، أن تكونوا حرفيين، أي معنى تضعون في زاوية وتضعوا الطرف الآخر في ذات الزاوية. أنا أخجل من أن أتكلم عن إعلامنا وبالذات عبد المراسلين الذين نستعير من مراكزهم الرسمية يعني اعتمدتهم لكي نجري لقاء، لأن المراسلين في حالة عداء وكأنهم متمترسين في خندق المواجهة مع مشروع مريب، مشروع سيقضي على مهنة الصحافة، سيقضي على حرية التعبير، سيقضي على شرف هذه المهنة، سيقضي على بقايا كبرياء للكلمة. أنا أتمنى أن تكون عيونكم مفتوحة لتروا الجديد. الجديد إننا ولو على حجر ذبحنا لن نتخلى عن العملية الديمقراطية، ولو ذبحنا على حجر أيضا لن نتخلى أن نعطي السلطة للشعب، ولو أتت قوى العالم كلها وأيضا اقترفت كل أنواع الجرائم ستموت أجساد، لكن تبقى فكرة اليمن الديمقراطي الموحد هو محور اهتمام وديدن نشاطنا. أما الأعمال الصغيرة والأحلام الصغيرة هي تؤد في مهدها. نحن نعتقد أننا قدمنا لأحزاب اللقاء المشترك ما يجعلهم أكبر من قامتهم، ولكنهم يرفضوا إلا أن يبقوا زاحفين. لا أدري لماذا. هل هذا اليمن ليس عزيزا بالقدر الذي هو عزيز علينا؟ هل السلطة التي سنعطيها لهم يعني ليست من الإغراء والجمال الحد الذي يجعلهم يتهافتون عليها؟ أنا أستغرب ما الذي يريدونه هؤلاء. أنا أقف إجلال أمام بعض المؤشرات عندما أرى حماسة الصديق العزيز ياسين، وعندما أرى دوره اليوم، عندما أرى الصديق العزيز عبد الوهاب الآنسي وأراه ينخرط في لعبة أطفال. أنا أستغرب جدا هذه الزعامات الكبيرة التي أسست حقيقة العهد والاتفاق في عام 94. لماذا اليوم هذا يعني تتراجع إلى منطقة الغموض والالتباس؟ أنا أظن أن الأمر بسيط جدا. أحزاب اللقاء المشترك لم تعد مستعدة وغير مهيئة لاستلام السلطة، وهذا هو مفصل الأمر. بيعملوا يعني مجلس انتقامي أو انتقالي أو ما شاءوا، ولكن السلطة الآن متاحة في شارع التحرير، يأتوا ليستلموها والله موفقهم. أولا أنا سعيد أني سنين طويلة والتقي بالزملاء، ولكني أقول في هذا ليس الأستاذ عبد القندي ما حد يعرفه أكثر مني من سنين طويلة، فأقول له لا فضفوك يا أبا ذر، لكن أرجو أن تنصف كافة الزملاء الإعلاميين، كافة الزملاء بدون استثناء، بدون حزبية، وأنا عرفتك أنك يعني إنسان مثقف ومفكر من سنين طويلة. سؤالي، لكن من الجانب السؤالي لا حدث اليوم، كم عدد الشهداء من الإعلاميين، ومن سوف يعوض أسر وأطفال الشهداء الذين ذهبون بدون ذنب؟ شكرا جزيلا. نحن نترحم على أرواح كل الشهداء، وفي مقدمتهم شهداء الإعلام الذين فعلا يناضلوا ويقدموا حياتهم ثمنا لقناعتهم، وعلينا فعلا أن نحصر هؤلاء الشهداء، لأنه الآن معنا يعني في خلط قد بين الشهداء، في قوائم كثيرة للشهداء. مصادر إعلامية مستقلة تقول أن هناك